احنا اليوم في وضع اقتصادي وسياسي مربك في منطقة الخليج، يمكن في العالم ككل، والاقتصادات الخليجية مضطرة تعيد هيكلة اقتصاداتها نحو اقتصادات غير معتمدة على النفط أو غير معتمدة على الصناعات المعتمدة على الواردات النفطية والنفط المدعوم. أساسنا اليوم هو الاستثمار بالإبداع من أجل التأثير الاجتماعي. عشان تقوم الثورة البشرية والاستثمار في الإبداع من أجل التغيير الاجتماعي لازم تكون في حرية تعبير للفنان. التفكير النقدي يحركك ويعطيك خطوات إلى الأمام. التفكير النقدي يغير من طبيعتك الإنسانية، يجعلك متفتح أكثر على الناس، أكثر قبولاً وفهماً لمن هم حولك. هذه سنة الحياة، والاختلاف محرك للتطور. لازم أن نطلع من فكرة أن نحتاج دعم حتى نسوي. ليش ما يصير السؤال إحنا شنو بنعطي البلد؟ ليش كله شنو بيعطونا؟ إحنا شنو بنعطي؟ لازم نخلق ثقافة العطاء. إخلاص العطاء ما يجي إلا لما أنت تحب الشيء اللي قاعد تسويه. أنت ليش تكلمت عن التعليم والاقتصاد ويا بعض؟ لأنهم هم الركيزتين الأساسيتين اللي إذا انهضوا ينهض المجتمع، يتطور المجتمع. فهذا اللي يميزنا واللي يدفعه الاستشعار. التكنولوجيا ما تحس، احنا نحس. لما تحقق قيم معينة يتحقق التطور الاجتماعي، يتحقق اللي قاعدين نتكلم عنه، اللي هي حياة أفضل للفرد.